بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد رسول الله. هذه رسالة مفتوحة إلى الشعب التونسي العزيز. أنا أطلب من سيادة الرئيس الباجي قائد السبسي أن يتبنى مبادرة بتكوين جيش عربي على وجه السرعة بري يقود الحرب على داعش في سوريا، في الرقة، في الموصل. أنا أرى أن هذا الاقتراح في مصلحة وطنية مؤكدة لتونس، لأن نحن لا نستطيع أن نحارب داعش فقط في تونس. داعش يتحكموا فيها بالريموت كنترول من الرقة ومن الموصل. والحاجة الثانية، نحن أولادنا من تونس قاعدين يضيعوا مننا لأنهم يمشوا بالآلاف لهذا التنظيم المتطرف، وأولادنا قاعدين يساهموا في نشر الفوضى والفتن والقتل في دول أخرى. ويجب أن نحن نكون عندنا مسؤولية أخلاقية أكثر من غيرنا حتى نتصدى هذا الخطر. والحاجة الثالثة، هؤلاء الناس يشوهوا في ديننا ويشوهوا في سمعة المسلمين ويضروا في المسلمين في فرنسا اللي كثير منهم توانسة موجودين وفي أوروبا. عندما نتصدى لهم نحن التوانسة وندعو العالم العربي للتصدي، فنحن نقوم بواجب أخلاقي وواجب سياسي، ونساهم في حماية المنطقة العربية من الفوضى والتقسيم والخراب اللي داعش الآن عنوان من عناوينه. يا شعب تونس الغالي، صدقوني، تونس صغيرة صحيح، لكن تونس كبيرة بمواقفها، كبيرة برؤيتها البعيدة. وأنا نقول لكم اليوم نحن في تونس صحيح أنه عندنا ظروف صعيبة، صحيح أنه نواجهوا في داعش في الشعامبي وفي الشمال الغربي وفي مناطق يحاربوا فينا هم، لكن نحن ننقل الحرب إليهم ونتجه ونقود ونقول ويكتب في التاريخ أن تونس طلبت تكوين جيش عربي بري يواجه هذا التنظيم الذي يختطف ديننا ويختطف أمتنا ويختطف مصالحنا ويشوه في سمعتنا كعرب وكمسلمين ويقتل في أولادنا وفي أبنائنا. احنا ندافع عن النفس وندافع عن سمعتنا وندافع عن مصالحنا وعن شبابنا اللي لسه يحاولوا يستقطبوه باش يودروه ويضيعوه، وندافع عن أشقائنا في العالم العربي حتى لا يضيع العالم العربي بدعوة داعش. هذا هو السبب اللي يخليني نطلب منكم أنكم تأيدوا هالفكرة هذه. وإذا جاتكم فرصة كل واحد فيكم يعني يقدر يكلم الرئيس ولا يكلم مسؤولين سياسيين آخرين مهمين في تونس، أنكم تدعموا دعوتي هذه لتكون تونس الدولة المبادرة لتكوين نواة جيش عربي على وجه السرعة، قوات برية تواجه داعش وتقود الحرب على داعش بالتنسيق مع تركيا وبالتنسيق مع الأكراد مع السيد مسعود البارزاني وإقليم كردستان العراق. هذا اقتراحي، وإن شاء الله معناها تتأملوا فيه بهدوء وستجدون أنه لمصلحة تونس المباشرة ولمصلحة الأمة العربية والإسلامية ولمصلحة الإنسانية والسلام العالمي. شكرا لكم على الاستماع لهذه الرسالة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دكتور أحمد صابر، شكرا جزيلا لك. الله يحييك يا أخي، بارك الله فيك على المشاركة في برنامجنا الليلة، وشكرا للسادة المشاهدين جميعا. تصبحون على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.